مرحبا، اللهم صل على محمد وآل محمد. عود نفسك على العادات الإيجابية. رسالة إلى جميع الشعب العراقي، رسالة إلى الشباب، شلون تعود نفسك على العادات الإيجابية وترك العادات السلبية. أولا لابد أول ما تقعد الصبح تسبح إذا بالصيف، أو بالشتاء تسبح بالليل. ثانيا لابد تصلي صلاة الصبح. ثالثا لابد تفرش أسنانك إذا مو الصبح بالليل. رابعا لابد تعطر وتهتم بنفسك، مو شرط إلا عطر ماركة أو ملابس ماركة، لا، شغلات بسيطة، لابد بس أنت تهتم بنفسك من ناحية النظافة. رابعا أو خامسا، إنسان لا.